أن يخرج عن سكة الحقد عند المنعطف. أيها الموت، آمن لك أن تموت. قال النهر لشجر الضفاف: ثق بي. ومضى غير بعيد يلاعب الحصى في القاع. قال الطريق للمسافر: ثق بي. وراح يعد أعمدة الضوء ويستعجل المسافات. قال المجداف للقارئ: ثق بي. وانتشر وهو يضرب الماء نحو الميناء. شكك الشجر والقارئ والمسافر بما قاله النهر والطريق والمجداف. فاصطرت الاشجار وغرق القارئ وضاع المسافر. ثق بي. لا تنسى أن تثق بي. قالها جلجامش لأنكيدو قبل رحلة البحث عن الخلود، ولم يجدا الخلود أبدا. لكنهما بالتأكيد وسوية صرعا في الغابة خنبار.